السلام عليكم الإخوان، كي دايرين؟ صباح بخير. كي داز النهار؟ واش الناس ولا بحالي أنا؟ كي دايرين؟ صافا. دونك غنبداو على بركة الله. حاولوا تبارطاجيو الإخوان. اون فوا نوصلو 40 واحد في اللايف غادي نبداو إن شاء الله نكملو داك لو شابيتر اللي وصلناه البارح على لي سيستيم أوتونوم. سي عزيز، مرحبا بك اخويا. راك ديما في الاستماع. مرحبا. سي سعيد الشاب، مرحبا بك اخويا. مرحبا بك. راك راك حاضر معنا. شي نهار نعطيك المود باس ديال الفيسبوك ديالي وانت تكلف اخويا ودير شي لايف. بغينا نسمعو الصوت ديالك. راه عندك واحد الحنجرة ديال الاذاعه كما قلتي ليا. بالنسبه للناس اللي جداد، مرحبا بكم. معكم جواد عيد رابح من لا سوسيتي ميزان مواطن انستيتو فور سولار انرجي، المعهد المغربي للطاقه الشمسيه الخاص. دونك هاد لو لايف على لا فورماسيون اللي كنديرو اون لين شاك جو ا 8 اللي كتهضر على لي سيستيم فوتوفولتايك. وديجا صافي مشى ليا الحساب، ما عرفتش شحال وصلنا. هادي واقيلا لا سيزيام فوا. دونك بدينا من لي نوسيون دو باز، من لي زينيرجي رينوفلابل، دخلنا لو فوتوفولتايك، هضرنا على لي كاركتيرستيك ديال لي موديول فوتوفولتايك، لو شوا و لا كاليتي ديال لي موديول. وهضرنا اوسي على لي في، على واحد البارامتر اللي تري امبورطون اللي هو لي في دو لا تمبيراتور على لي موديول فوتوفولتايك. وشفنا ان اكزومبل دو كالكول كيفاش كنحسبو لا تمبيراتور اون فونكسيون en fonction de la température ambiante, ou la tension et la puissance en fonction de la température de la cellule. شفنا واحد لا بارتي اوسي البارح على لي سيستيم اوتونوم، لي كومبوزونت. وصلنا لي باتري، لي سيستيم افيك باتري. وشفنا لي كاركتيرستيك ديال لي باتري، ديال لي سيكل. وشفنا لاسوسياسيون اوسي ديال لي باتري كما كتشوف في هاد الديابو. La mise en sérieux pour augmenter la tension et la mise en parallèle pour augmenter la capacité. Alors donc واحد شويه. une fois نوصلوا 40 بيرسون، حاولوا تبارطاجيو الاخوان باش توصل لا فيديو كاع الماكسيموم ديال الناس اللي بغاو يستافدوا من هذا الدرس ديال اليوم. دونك غنكملوا على لي كومبوزون ديال ان سيستيم اوتونوم. اليوم غنهضروا على لي ريغولاتور دو شارج، نهضروا على لي زوندولور
pour des applications autonomes ou les câbles aussi et بالنسبة la protection ما غاديش نهضروا عليها في هاد la partie mais كاين واحد غيكون واحد الشابيتر اللي خاص بلا بروتيكسيون ديال لي انستالاسيون فوتوفولتايك اون جينيرال حيت هو كومان ما بين كاع لي سيستيم لا بروتيكسيون راه كتبقى بحال دونك كيكون واحد لو كور واحد الشابيتر اللي سبيسيال على لا بروتيكسيون ديال لي سيستيم بيان سور الا كان شي كيستيون قبل ما نبدا دونك يمكن تحطوها بالنسبه للناس اللي ما كانوش معنا في لي فيديو اللي دازو في لي لايف اللي دازو هاد السيمانه راه يمكن يدخلوا لو لين في لاشين ديالنا ميزيان فورماسيون راه غيلقاو فيها لي فيديو لي لايف اللي ديجا دايزين راه تقريبا شي 5 ديال لي لايف راه غادي تلقاوهم في لاشين ديالنا وكاينين اوسي دوطخ فيديو اللي كنديروهم دو طون اون طون على دي سوجي لي سبيسيال اوسي دونك وما تنساوش توجور انكم تبارطاجيو لو لايف دونك راه حنا في 25 مازال واحد 15 واحد باش نبداو ان شاء الله. Alors, نشوفوا لي كيستيون اللي عندنا هنا. محمد بومسعود اش من علاقة بين طريقة الكابلاج اون سيري و بين اون باراليل على لومبيراج؟ الوغ بالنسبة لا ميز اون سيري كنديروها الا بغينا نديرو لا كومباتيبيليتي طونسيون الا بغينا نزيدو في الفولتاج. لا ميز اون باراليل كنديروها la compatibilité intensité يعني الا بغينا نزيدو في لومبيراج. ولكن في لي انستالاسيون فوتوفولتايك ديما كنبداو بلا كومباتيبيليتي طونسيون يعني خص يكون لو سيستيم ديالنا كومباتيبل في لا طونسيون عاد كنزيدو اون باراليل باش نوصلو لا كومباتيبيليتي puissance ou la compatibilité intensité. Oussama, salut monsieur, je suis nouveau avec vous, je suis dans une première université filière énergie renouvelable. Informer le but. C'est Oussama. Donc, le live, ou la suite, dire la formation en ligne, كديرها ميزان gratuitement للناس على le sujet ديال l'étude et l'installation ديال les systèmes photovoltaïques. دونك الا دخلتي لاشين راه غادي تلقى لي فيديو اللي دازو اللي فيهم لي بروميير بارتي في هاد لا فورماسيون. دونك اليوم وصلنا واحد لا بارتي ديال لي سيستيم اوتونوم مازال كنشوفوا لي كاركتيرستيك ديال شاك كومبوزونت من بعد غندخلوا لا بارتي ايتود و ديمونسيونمون ديال لي سيستيم. عليكم السلام السعد الغفور مرحبا خويا. الو دونك نبداو على بركة الله. دونك مرحبا بكم الناس اللي يلا دخلوا.
Alors, donc, حسنا البارح في هاد لابارتي ديال لي باتري كنا هضرنا على لي كاركتيرستيك ديال كل ديال لي باتري ولي تكنولوجي اللي كاينين لي باتري و الكتروليت اوفير الكتروليت ليكيد في لي باتري اوفير لي باتري AGM et les batteries à gel. Alors, donc, نهضروا شوية على les régulateurs de charge اللي هي la composante الثانية ديال les systèmes photovoltaïques autonomes. Et إلا شفتوا هاد l'image هي راه غتبين لكم l'utilité ديال la régulateur de charge في une installation photovoltaïque. هادو دي باتري ماشي دي باتري دو موفيس كاليتي. الا قلبتو شويه سور انترنت مثلا فيكتون ايميرجي راه بارمي زعما لي باتري اجي لي و اجي ام لي باتري سولير لي مزيانين في السوق. ولكن الا شفتو هنا الا درتو اون انستالاسيون ما درتيش فيها ان بون ريغولاتور دو شارج ولا ما درتيش كاع لو ريغولاتور دو شارج كيولي لو ريسك ديال ليكسبلوزيون ديال لا باتري. الا شفتو هاد لي باتري منفوخين يعني سي اون سورشارج، بحال الا كنتي كتعمر واحد القرعه بالماء ونسيتي ما سديتيش دونك راه غادي كتفرقع. سي لا ميم شوز هنا. لا باتري اون فوا كتوصل 100% في لو ستوكاج ديالها خصنا نوقفو نقطعو عليها الضوء تو سامبلومون. هذاك هو لو رول ديال لا ريغولاتور دو شارج. دونك لا ريغولاتور دو شارج سي ان élément de protection, d'accord. يعني la régulateur de charge il protège la batterie contre les surcharges et les sous-charges. donc هذه هي la fonctionnalité الاولى ديال la régulateur de charge, c'est la protection de la batterie, d'accord. بالنسبه لي caractéristiques ديالها ديال la batterie ديال la régulateur de charge هما la tension du régulateur est en général la juge les tensions, la tension d'entrée et la tension de sortie. La tension d'entrée c'est la tension de champ photovoltaïque. Et ça dépend de la technologie du régulateur. Ou la tension de sortie c'est la tension de la batterie. Il y a 12 volts, 24, 48, ainsi de suite. Ou le courant maximal, bien sûr, ديال le régulateur. Et il y a là, مثلا les panneaux كنشريوهم هما بلا puissance. Le régulateur كنشريوها هي بلومبيراج. باش ما كان لومبيراج ديال الريغولاتور كبير باش ما كان لو بري ديالها حتى هو طالع. Et la puissance, bien sûr, ديال le régulateur. Donc, bien sûr, باش ما كانت l'intensité ديالها كبيرة باش ما كانت la puissance ديالها كبيرة. donc هادو هما les caractéristiques ديال واحد الريغولاتور de charge. نشوفوا يا دي كيسيون هنا. محمد Matossi, comment faire une étude pour faire une installation d'un site isolé. Donc هذا هو l'objectif ديال هاد لا فورماسيون السي محمد. هنا مازال كنحاولوا نعرفوا لي كاركتيرستيك ديال سميتو ديال لو سيستيم. كل كومبوزونط شنو هما لي كاركتيرستيك ديالها. بيان سور من بعد راه غنديروا اون بارتي اللي فيها l'étude et dimensionnement ديال لي سيستيم اوتونوم ديال لي سيت ايزولي.
Alors, donc, on نحاول نوريكم واحد لا régulateur de charge. نسمي هادشي. Alors, donc, بالنسبة أننا نحاول نشوف واش غتخدم الكاميرا باش نوريكم لي تيب ديال لي ريغولاتور دو شارج اللي كاينين. دونك إلا عندنا اون ريغولاتور دو شارج غتلقاو عندنا ثلاثة ديال لي برونشمون ديال لي بورن فين كنبرونشي. دونك وحدة الوسط، وحدة اليمين، وحدة على اليسار. لا règle الأولى في l'installation ديال لي ريغولاتور دو شارج هي أننا ديما كنسبقو لا باتري. داكوغ، عمرنا كنسبقو فوتوفولتايك، عمرنا كنسبقو لا شارج، ديما خصنا نسبقو لا باتري. علاش؟ حيت لا بلوبار حيت لا ريغولاتور il protège la batterie. خصها ديجا تعرف لي كاركتيرستيك ديال